يمتلك كل من المغرب والجزائر أساطيل من المروحيات القتالية التي تعزز قدراتهما العسكرية، فيما يلي مقارنة بين أقوى مروحيتين مقاتلتين للبلدين: مروحية AH-64 Apache Guardian المغربية ومروحية MI-28NE Havoc الجزائرية. أولاً، مروحية AH-64 Apache Guardian ليست مجرد طائرة، إنها وحش جوي مدجج بالتكنولوجيا والقدرات الفتاكة، لدرجة أنها لو كانت شخصية في فيلم أكشن لكانت تلعب دور البطل الذي لا يهزم. إليك أبرز خصائصها ومميزاتها التي تجعلها أيقونة المروحيات القتالية. أولاً، القوة النارية المدمرة. التسليح الرئيسي: مدفع رشاش M230 عيار 30 ملم، وكأنه قناص ميكانيكي يطلق 625 طلقة في الدقيقة، مما يجعل الأعداء يتمنون لو كانوا في إجازة. الصواريخ الموجهة قادرة على إطلاق 16 صاروخ AGM Hellfire 114 المضاد للدبابات، وهو الاسم الذي يكفي وحده لإرعاب أي مدرعة تجرؤ على الظهور. الصواريخ غير الموجهة تحمل حتى 76 صاروخ هايدرا 70 لضمان أن الأعداء لن يفوتوا حفلة التفجير المجاني. صواريخ جوجو يمكن تجهيزها بصواريخ ستينجر أو AIM 92. إلكترونيات وتقنيات متقدمة: رادار لونغبو AN APG 78 يستطيع كشف 256 هدفاً في وقت واحد، والتمييز بين الدبابات، الأفراد وحتى الطائرات الورقية إذا لزم الأمر. نظام الرؤية الليلية TADS PNVS يتيح للطيار والرماة رؤية كل شيء في الظلام، وكأنهم يملكون عيون البومة، بل وأكثر حدة. نظام الحرب الإلكترونية يشوش على الصواريخ المعادية ويجعلها تائهة، كأنها تحاول العثور على عنوان بدون خرائط جوجل. ثالثاً، المرونة والسرعة. السرعة القصوى تصل إلى 300 كيلومتر في الساعة، مما يجعلها واحدة من أسرع المروحيات الهجومية في العالم. تستطيع الطيران حتى 480 كيلومتراً قبل الحاجة إلى التزود بالوقود، بفضل تصميمها ومحركاتها التوربينية القوية T700 GE701D. تستطيع تنفيذ مناورات سريعة للهروب من التهديدات وكأنها نينجا جو. رابعاً، الذكاء الاصطناعي وربط البيانات. يمكنها تبادل البيانات والمعلومات مع الطائرات المقاتلة والمروحيات الأخرى، مما يجعلها جزءاً من شبكة قتالية متصلة تنسق الضربات بدقة مذهلة. تدعم أنظمة التحكم عن بعد، أي أنه يمكن تشغيلها من دون طيار، وكأنها روبوت خارق في ساحة المعركة. مروحية هافوك مي 28 NE هي وحش روسي مدرع مصمم لتمزيق ساحة المعركة وإرعاب الأعداء، فهي النسخة المطورة من مي 28 صياد الليل، وتعتبر واحدة من أخطر المروحيات الهجومية في العالم. إليك لماذا؟ أولاً، القوة النارية الجبارة. مدفع 30 ملم شيبونوف 42 يطلق حتى 900 طلقة في الدقيقة، مما يجعل أي هدف أمامها مجرد ذكرى. صواريخ مضادة للدروع تحمل 16 صاروخ أتاكا في الموجه بالليزر القادر على اختراق 950 ملم من الدروع، وكأنه يقول وداعاً للدبابات. خيار تسليح بصواريخ فكهر الأسرع من الصوت لقتل الأهداف قبل أن تدرك ما يحدث. صواريخ جو مجهزة بصواريخ إيغلا في لمواجهة الطائرات والمروحيات المعادية. ثانياً، تدريع وحماية لا تخترق. هيكل مدرع بالكامل، الزجاج الأمامي مقاوم للرصاص لدرجة أنه يستطيع صد قذيفة مباشرة من مدفع 20 ملم. نظام القذف الطارئ للطاقم. لأن الحياة مهمة، زود الروس المروحية بمقاعد تطلق الطيارين خارج الطائرة قبل الاصطدام، وهو أمر نادر في المروحيات. حماية ضد الصواريخ الحرارية. تمتلك نظام فيتسيبسك الذي يشوش على الصواريخ الموجهة بالحرارة، مما يجعلها تبدو غير مرئية للصواريخ المعادية. ثالثاً، إلكترونيات وتقنيات متقدمة. رادار متطور إن 25 يستطيع اكتشاف الأهداف الأرضية والجوية ليلاً ونهاراً وعلى مدى يصل إلى 20 كيلومتراً. يمنح الطيار قدرة استهداف متعددة، مما يعني أن العدو لن يعلم حتى من أين جاءت الضربة. نظام رؤية ليلي.
فلير يجعل من صياد الليل اسما على مسمى، حيث ترى بوضوح في الظلام وكأنها تمتلك نظارات رؤية خارقة. نظام الطيار المساعد يمكن أن يحلق الطيار الآلي بالمروحية ويقوم بمهام قتالية، بينما يركز الطيار البشري على تدمير الأهداف. إذا كانت AH-64 E هي القناص الذكي الدقيق، فإن M-28 NE هي الملاكم المدرع الذي يسقط الخصوم بضربات مباشرة وساحقة.